اخباركم؟ محمد. اليوم كيفية نغير الصورة الخلفية حق القناة اللي هي هاي. طريقة كلش سهلة. اول شي لازم هذا الجوجل يكون قديم، تروحون تحذفوه وتطبون عليه، لازم قبل قديم. هاي تكتبون قناتي في، بس قناتي وفي شباب، بس شوي. نعم شباب، رجعت لكم. وتروحون على هاي، يعني تكتبون تسجيل دخول، تدوسون عليها، وبعدين ما يكتب هذا الصوت. ابدا لا تكتبون بتعرفوا شنو هذا الصوت، ابدا لا تكتبون. يلا شباب، تحملوا وارجع لكم شباب. وتدوسون على هاي مالت الصورة لقناتكم، تدوسون عليها. تعال تصور، يلا طب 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 كذا اكو واحد يطلع بالشارع هسه. يلا، وبعدين تدوسون على هاي صورة الغلاف نفسها، تدوسون عليها. هسه راح تطلع لكم. نعم شباب، راح يطلع لكم تحميل الصور. تروحون على المعرض وتروحون شو تريدون. مثلا اريد هاي، تدوسون عليها تحديد، اقول شباب تحديد عليها شباب بس. فهكذا تغيرت الخلفية، صار. يلا شباب، ما ادري، هاي صار جلتش. اسمهم سوت خطوات، بعدين توخرون كل شيء، كل شيء. اوكي، كل شيء. بعدين تروحون على اليوتيوب، بعدين تروحون على قناتكم غلافكم. وهكذا تغيرت الصورة. وهكذا وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى عجبكم، لا تنسون لايك واشتراك في القناة، ومع السلامة.